ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى فيديو النهارده كده هيعجبكم جدا جدا جدا. بجد انا قلت كده اصور لكم عشان تستمتعوا معايا. انا طبعا في الفيديو ده كنت عند ماما، يعني ساعة اجازة العيد وكده، فقلت بقى كده ابني الكبير زهق فقال لي يا ماما ايه انا هروح اصطاد. البحر ده جنب والدتي على طول، فراح اشترى سنارة وكده وجاب طعم وقال لي تعالي بقى ايه نروح نصطاد. فروحت بقى انا وجوزي والولاد وكده، قلنا بقى نغير جو شويه. بصوا بقى البحر وجماله، يعني عايزه اقول لكم الجو هناك كان تحفه بجد. رحنا بقى جبنا صناره واصطادنا اكبر سمكه يعني. مش هتصدقوا، هتتصدموا والله، بس خليكم معايا عشان تشوفوا السمك اللي احنا اصطادناه. ما تروحوش في اي حته. هنا ابني بقى كان بيحط الطعم في الصناره، وكان بقى بيصطاد. قعدنا شويه كتير يعني في كذا حته، جربنا كذا حته ما كناش بنلاقي فيها سمك. يعني هو السمك ده بيبقى سبحان الله يعني ارزاق، يعني ممكن يطلع لك وممكن ما يطلعلكيش. ممكن يبقى واحد جنبنا يكون بيصطاد يعني ويطلع، وممكن احنا ما نطلعش، يعني بيبقى ارزاق سبحان الله. فجربنا كذا حته وكده، فبعد كده بقى ايه يعني الحمد لله. هوريكم السمكه الكبيره اللي احنا اصطادناها، سمكه حلوه قوي. آه، هنا برضو كان بيحط الطعم اهوت. يعني هو كان نفسه يجرب كده بقى ايه بقى الصيد وكده. فبعدين هو كان ابتدى يزهق، فانا قلت له اصبر، الصيد يعني عايز صبر، استنى شويه ورزقك هيجيلك وان شاء الله تصطاد. بس كده هو كده كان هنا بيصطاد اهوت. عايزه اقول لكم البحر ده زي ما قلت لكم جنب ماما. البحر ده يعني ربى اجيال، يعني علمنا كلنا العوم. يعني انا اتعلمت العوم فيه واخويا اتعلم العوم فيه، وكلنا اتعلمنا العوم فيه برضو. دلوقتي يعني اخويا بيعلم ولاده، ده يوسف ابن اخويا، هو جه ورانا واحنا في البحر، جاب العجله بتاعته وجا. بقول لكم باي، بقول لكم حطوا لايك. عسل يا يوسف، ما شاء الله عليك. ربنا يحميك يا رب. بس كده بقى هو جه ورانا وايه بقى، راح اول ما عرف اللي احنا في البحر راح جاب، هو لسه بيتعلم العوم، فراح جاب جيركن. هوريكم دلوقتي بقى، خليكم معايا، ما محدش يروح في اي حته. راح يجيب جيركن ونزلتهم بقى كلهم استحموا في البحر. نزلت ابراهيم ابني وزياد بس جوزي كان معايا بقى، كان يعني واخد باله منهم. بصوا بقى السمكه الكبيره اللي احنا اصطادناها، شايفين؟ بصوا هي ثابت علينا والله، رحنا راميينها تاني. بصوا صغننه خالص. بس بقى جوزي قال لي لا حرام ارميها، ده لسه صغيره، فرميناها بقى في البحر تاني. بس سبحان الله كان كل الناس اللي جنبنا كان بيصطادوا يعني سمك كبير. محمد ابني كان بيطلع له السمك الصغير ده، كل ما يجي يصطادها اوريكم تاني. بصوا السمكه اللي اصطادها، في سمكه برضو استنوا معايا كده، في سمكة صغننة كده برضو اصطادها. هو اصطاد 7 سمكات باين، كل ما يعني مقاسات صغننة صغننة كده. هوريكم دلوقتي السمكة، اصطاد سمكة غريبة كده لونها احمر في اسود. هوريها لكم دلوقتي. بصوا كل ما يجي يصطاد يعني سبحان الله، البحر السمك كان باين على الوش، يعني في سمك، كان في سمك كبير. فسبحان الله هو فعلا السمك ده بيبقى ارزاق. بصوا بقى السمكة ديت غريبة اوي، شكلها غريب اوي. بصوا السمكة دي ندى عليا ووريهالي. بصوا سبحان الله لونها جميل جدا وشكلها حلو. احنا بقى بصوا جوزي بقى قال لي بصي استني احنا هنجيب سمك، لقينا واحد معدي بمركب كده. بصوا هو ده، قال لي احنا كده مش هنخلص، فبصي تعالي نشتري سمك. كان في واحد معدي كده بالمركب، فمعاه قلنا له معاك سمك؟ قال اي، فروحنا شاريين منه. هو قلنا له الكيلو بكام؟ قال لي الكيلو ب80. فخدناه منه ب70. فالسمك بسم الله ما شاء الله بتاع البحر حلو جدا وزي العسل، طعمه بيبقى حلو قوي. فخدناهم منه كده شروة، يعني اشتريناهم كلهم يعني. وزناهم مش عارفه طلعوا 3 كيلو او 3 كيلو ونص، حاجه زي كده. بسم الله ما شاء الله. يعني هو سمك البحر بيبقى ايه مقاسات، بيبقى صغير على كبير على وسط. اللي تلاقيه مقاس كله مقاس واحد تعرفي اللي ده مزارع، انما ده اللي فيه صغير. بص اهو صغير على كبير على وسط. انواع السمك كلها، فده سمك البحر كان جميل جدا. ورحنا بقى البيت خدناه، ده المركبه هي اللي اشتريناها منه، اللي اشترينا منه السمك يعني. فماما بقى شوتهولنا، كان طعمه بصوا زي العسل.
هنا بقى العيال بقى بعد ما اشترينا السمك قلنا بقى ننزلهم البحر كده يستحموا. خدت من يوسف راح جاب جيركن من البيت، يوسف ابن اخويا، فاديته زياد عشان ما بيعرفش يعوم. وابراهيم بقى نزل، ابراهيم قلبه جامد فيطلع بيحب الميه، فكان عايز يرمي نفسه في الميه. هنا يوسف كان بيغطس فما تخافوش يعني مش بيغرق، لا هو بيغطس كده. فهو بسم الله ما شاء الله متعلم العوم يعني وكده، عشان ماما بتاخدهم ساعات تعلمهم العوم. عايزه اقول لكم الميه كانت جميله، كان نفسي بصوا انط كده في البحر. هنا كانت في واحده جارتنا عماله تمسك زياد يعني وتدلق عليه ميه كده، اهي تقول له ما تخافش. فعايزه اقول لكم والله كان يوم حلو جدا. يا رب كده تكونوا استمتعتوا معايا بالفيديو ويكون عجبكم. ما تنسوش بقى لايك واشتراك للقناه عشان يوصل لكم كل جديد، وان شاء الله باذن الله هنزل لكم فيديوهات تانية حلوه كتير. اشتركوا بقى في القناه عشان الفيديوهات هتعجبكم. بصوا عايزه اقول لكم ما كانوش عايزين يطلعوا من الميه، كان يوم جميل جدا. يا رب يكون عجبكم، هتوحشوني لحد الفيديو الجاي، مع السلامه.